أهلا بكم في فيديو جديد من سلسلة افانتيتر. النهاردة هنتكلم عن فيلم لا تراجع ولا استسلام، ودي 5 أسباب بتخلينا نعتقد إن ده أحسن فيلم سبوف مصري. السبب الأول، لأنه أول فيلم سبوف مصري. لا ده أنا عاملها قبل منك. هو الحقيقة مش أول فيلم سبوف مصري، في أفلام تانية زي فيفا زلاطة اللي اتعمل كسبوف على أفلام الويسترن، وآخر تتابع في فيلم طير إنت اللي اتعمل كسبوف على الأفلام الهندي، وفيلم عودة أخطر رجل في العالم والعتبة جزاز. ده حقيقي، لكن السبب اللي بيميز لا تراجع إنه أكتر فيلم في الأمثلة دي كان واعي للنوع أو الجانرا، وفضل ملتزم إلى حد كبير بالكتالوج بتاع أفلام السبوف زي ما هنشوف بعد كده. أفلام السبوف هي الأفلام اللي بتتريق على الأفلام، أو ممكن نقول بتحاكي أفلام سابقة بطريقة ساخرة، وساعات بتختار نوع معين عشان تحاكيه، زي فيلم الحاسة السابعة مثلا، أو فيلم كونغ فو هاسل اللي بيتريقوا على أفلام الفنون القتالية. لكن ده مش معناه إن السبوف بيقصد التقليل من الأفلام دي، بالعكس. في مثال زي ده مثلا من الحاسة السابعة بنشوف البطل لابس الطقم ده، اللي هي نفس ملابس بياتريكس في فيلم كيل بيل اللي كانت لابساها كنوع من التريبيوت أو الهوماج لبروسلي. وتفاصيل زي دي بيبان منها إن أفلام البارودي في جزء كبير منها بتعبر عن عرفان وتقدير للأفلام الأصلية، وبتحمل نوستالجيا محبتنا ليها، وبتستغل حبنا ومعرفتنا بالأنواع دي، وبتخلق منها كوميديا من خلال المبالغة في أيقونات النوع أو الجانر، زي انفجارات النهاية في أفلام الأكشن أو البطل اللي مش بيموت. السبب الأول، كلاكيت تاني مرة. كل الأمثلة اللي ذكرناها الأفلام سبوف كانت بتميل إنها تكون سكتشات كوميدية بتستخدم بعض التيمات والستايل بتاع الأفلام الأم، لكن حبكات الأفلام دي نفسها ما كانتش بتعبر عن الأنواع اللي الأفلام دي اتعملت لمحاكاتها. لكن في لا تراجع ولا استسلام، حبكة الفيلم الرئيسية نفسها قائمة على السذاجة والكليشيهات اللي بتكون موجودة أحيانا في النوع ده من الأفلام. اصل يا فندم الفكره اللي انت بتقولها دي اتهرست في 300 فيلم عربي قبل كده، من ايام نجيب الريحاني، سلامه في خير، وسي عمر، لغايه كتكوت. وبالاضافه لحبكه الفيلم، فكل التفاصيل والشخصيات مرتبطه بشكل ما بالسينما، من اول شخصيه حزلقوم الله يخرب بيت الافلام اللي بوظت مخك دي، لغايه خبير التجميل اللي عامل مكياج فيلم مملكه الخواتم، وموسيقى روكي وعمرو ماكجايفر. وانت بتقابل الاستاذ احمد ساقي بقى في الحقيقه بقى وبتكلموا في التليفون والحاجات دي؟ طبعا ده صاحبي جدا، انا حتى هو 011. فكل حاجة في الفيلم تقريبا هي معالجة ساخرة لتفاصيل وتيمات سينمائية متكررة في أفلام الأكشن والأفلام البوليسية، وصولا لاسم الفيلم اللي هو فيلم قديم لفان دام اسمه لا تراجع لا استسلام. والاتساق ده بين عالم حزلقوم المتيم بالأفلام وبالحبكة المرتبطة بالأفلام البوليسية والتفاصيل السينمائية ومرجعيات الثقافة الشعبية، كل ده بيعبر عن وعي الفيلم للجانر. لكن للأسف في آخر نص ساعة الفيلم بيبعد شوية عن فكرة البارودي وبيتحول لفيلم أكشن عادي. السبب الثاني، استخدام أنواع مختلفة من الكوميديا، مش نوع واحد بس، زي الكوميديا الجسدية مثلا، والدعابات المبنية على المفاجأة لما المشاهدين والبطل بيتفاجئوا بحاجة غير متوقعة، أو الكوميديا المبنية على المفارقة لما المشاهد يبقى عارف معلومة لكن الشخصية اللي في الفيلم مش عارفاها، زي حزلقوم وهو بيكلم بياع الفريسكا. كلنا فهمنا إن حزلقوم في مصر لكنه فاكر إنه في اليونان. حتى الديكور في لقطة زي دي الفيلم بيخلق منها دعابة بصرية بسيطة غير متوقعة، والتنوع ده في مصادر الكوميديا بيخلينا طول الوقت مترقبين الكوميديا ومش عارفين مصدرها جاي منين. السبب الثالث، وهو توظيف الفيلم لردود الفعل. فالفيلم مش بيركز بس على الشخصية الرئيسية في أي مشهد أو الشخص اللي بيتكلم، لأن أحيانا الضحك بيجي من مشاهدتنا لردود الأفعال اللي على الكلام أو على الموقف أكتر من مشاهدة الفعل نفسه. أي خدمة يا رجالة؟ بوليس. زي المشهد ده اللي كل الكوميديا فيه مبنية على ردود فعل الشخصيات على حزلقوم بعد العملية، وازاي كل رد فعل بيعبر عن شخصية صاحبه. في الأول كل الشخصيات بتعبر عن مفاجأتها من النتيجة المذهلة في لقطة واسعة نسبيا بتعبر عن الحالة العامة ليهم كلهم. لكن بعد ما حزلقوم بيقع بنشوف ردود أفعال متباينة للشخصيات الأربعة في لقطات قريبة. جرمين مثلا بتعبر عن خوفها على حزلقوم وتعاطفها معاه، وأشجان ورد فعلها العفوي، وحسام وسراج اللي بيعبر عن يأسه وإيمانه المسبق بفشل المهمة. وكل ده بيوصلنا من غير كلمة واحدة، بالاعتماد بس على اختلاف حجم اللقطات وإيقاعها والمونتاج والموسيقى ورد فعل الممثلين. السبب الرابع،
من السمات الأساسية لأفلام البارودي هي استخدامها الغزير للثقافة الشعبية أو البوب كلتشر، والفيلم هنا بيعمل ده بطريقة ذكية مرتبطة دايما بالموضوع. فأغنية إسماعيل البلبيسي اللي بتتكلم عن الغربة مرتبطة بحزلقوم اللي فاكر نفسه مهاجر، والتريقة على أفلام نادية الجندي اللي الفيلم بيسبوفها بشكل ما. نادية الجندي انت ما شفتش فيلم امرأة عايزة تل ابيب؟ دي اتسلخت واتضربت واترمت من فوق الجبل وداس عليها تريلا بالصدفه وكانت محمله رز باين. رز ايه يا ابني؟ الدنيا سيمر طبيعتها كلها أفلام اللي راكبة تماما على الفيلم اللي نوعه عبارة عن مزيج من الاحتفاء والتريقة على الأفلام، وبيعبر عن الطبيعة المتداخلة بين الثقافة الشعبية والأفلام. السبب الخامس، وهو السبب المفضل ليا شخصيا، حزلقوم فيرسس هاري بوتر. كل الأبطال في الأفلام والروايات والقصص الدينية والتراثية بيتشاركوا رحلة متشابهة جدا. جوزيف كامبل لاحظ ده وكتب مراحل وعلامات الرحلة دي في كتاب سماه بطل بألف وجه. المثير للاهتمام إن لا تراجع ولا استسلام بيستغل فهمنا للمراحل دي وتشبعنا بتراث عريض من الأفلام والقصص عشان يقدم المراحل دي بطريقة ساخرة، وبيخلي حزلقوم بطل زي أبطال كامبل بيمر بنفس المراحل اللي مر بها نيو وهاري بوتر وفرودو. الرحلة بتبدأ بالبطل في العالم العادي، بعد كده بيجيله نداء عشان ينضم لمغامرة أو مهمة في العالم الاستثنائي. احنا عايزينك تساعدنا في القبض على أكبر تاجر مخدرات في مصر. وقد يرفض المغامرة ويرجع لعالمه العادي، يعني مش لاعب، شوف لك حد غيري. لكنه بيقابل المنتور أو المعلم زي مورفيوس أو دامبلدور اللي بيقوله في الغالب نصيحة غامضة وجامعة ومختصرة، لكنها بتساعده إنه يرجع للمهمة ويكمل المغامرة. Professor, what should I do? اعمل الصح. يعني اعمل ايه؟ اعمل الصح. وفي المغامرة دي بيقابل البطل أعداء وأصدقاء بيساعدوه على تخطي الرحلة، وبيواجه أسوأ مخاوفه وينتصر عليها، وبعدين يرجع مرة تانية لعالمه العادي، لكنه بيرجع بكنز أو قوة أو معرفة اكتسبها من المغامرة. أنا فخور بيك بجد. عرفت بقى حلاوة إن يبقى ليك قيمة. انت صح. كل الأسباب دي خلت لا تراجع ولا استسلام فيلم كوميدي مختلف ومتقن. يمكن تتفقوا معانا ويمكن تختلفوا، لكنه في رأيي على الأقل يستحق نقف قدامه ونحاول نفهم سبب نجاحه وتأثيره.